السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية للمتتبعين والمشاهدين الكرام في كل مكان داخل المملكة المغربية وخارج الوطن، لكل المستثمرين والمحبين للعقارات. جبنا لكم عرض برج محمد السادس بمدينة الرباط المطل على نهر أبي رقراق، شقة مساحة ديالها 200 متر مربع، والثمن 2,800,000,000 سنتيم. هذه فرصة للمستثمرين، فرصة نقدر نقولوا راها ذهبية، لأن الموقع غني عن التعريف، والبرج القيمة ديالو المادية والمعنوية راها كما كتعرفوا طالعة. الحمد لله، ربي يوفقنا، الله ينصر جلالة الملك ويحفظو لينا ويشافيه. هاد البرج كما كتعرفوا أعلى في إفريقيا، ومن بين المميزات ديالو هو مقاوم للرياح ومضاد للزلازل حسب مصادر موثوقة. من الناحية ديال la finition كما كتشاهدوا يجمع ما بين كل ما هو عصري وتقليدي في نفس الوقت. الجليج، القبس، جميع ال design تبارك الله على الصناعية ديالنا المغاربة، عطاهم الله الصحة، والمهندسين تبارك الله عليهم، كلشي صراحة داكشي في مستوى عالي. هادشي اللي وصلنا ليه في الحقيقة كيبشر بالخير أن مستقبل المغرب غادي من حسن إلى أحسن إن شاء الله. غادي غير البداية وباقي الخير لقدام إن شاء الله. الله ينصر جلالة الملك محمد السادس نصره الله، ويحفظ ولي العهد الأمير مولاي الحسن والأمير مولاي رشيد، كافة الأسرة العلوية. مرة أخرى كنبغي نشكر جميع من كيدعمنا وكيشجعنا. كنتمناو اللي يشاهد هذا الفيديو خلي لنا شي تعليق، سواء يكون مزيان ولا خايب ما كاين مشكل. مرحبا بالجميع، واللي ما شريت تنزه وبارطاجيو مع كل فيديو، واللي باقي ما اشتركش معنا في القناة على اليوتيوب يبحث على الفيلالي للعقار والاستثمار، طبعا الفيسبوك والانستغرام، تيك توك، واتساب. مرحبا بالعروض والطلبات ديالكم، المندوبين والوسطاء المتعاونين معنا راه الإشارة. مرحبا بالجميع.